لأجلك يا ربي نسعى. صلاح الدين الأيوبي. زمن جميل كان فيه سمونا، كانت به أمجادنا تتوالى، كانت عزائم أمتي خفاقة، والله أكبر في السماء تتعالى. منذ حوالي 900 سنة هجم الصليبيون من بلاد أوروبية كثيرة على الدولة الإسلامية، فقتلوا النساء والأطفال والشيوخ، واحتلوا الشام وفلسطين وبيت المقدس، وأقاموا دولة هناك. مرت سنوات طويلة على هذا الاحتلال، والمسلمون يفكرون في طريقة يتخلصون بها من عدوهم دون فائدة. رأى صلاح الدين الظلم الذي يعيش فيه المسلمون، فصمم على أن يقوم بهذا الأمر، فأخذ يطوف بالبلاد الإسلامية وطرد هؤلاء المحتلين. واستطاع صلاح الدين أن يجمع عددا كبيرا من المجاهدين من الشباب والكبار، وكون جيشا عظيما سار به إلى فلسطين، وأقام معسكره بالقرب من حطين استعدادا للقاء الأعداء. وفي يوم شديد الحرارة هجم جيش صلاح الدين على جيوش الصليبيين كثيرة العدد في معركة قوية كتب الله فيها النصر للمسلمين، وتخلص البلاد الإسلامية، وعاد إليها الأمن والسلام، وعادت كذلك الصلاة في المسجد الأقصى بفضل هذا القائد العظيم.